Voilà الاخوان، مرحبا بكم. اليوم عندنا منزل تجاري اللي كيجي شوكه على الشارع ديال 15 في حي اللي زوين بزاف صراحه. المحلات التجارية غيجيو فيهم يعني شي تجارة اللي زوينة بزاف. هذا هو الشارع، الدويره هي هذه، فيها تبارك الله 4 ديال البيبان، وعند الباب ديال الدخلة هو هذا. نطلعوا باش نصوروا الفوق ان شاء الله ونقول لكم المساحة والثمن. بالنسبة للمدخل الرئيسي ديال المنزل هو هذا تبارك الله. عندك الارضية ديال الدروج كاملة بالرخام طالعه حتى للسطح، وهذا مدخل ديال المحلات التجارية. هنا كاين بيت ديال الخزين، وهنا كذلك مثال كاين بيت ديال الخزين اخر. نطلعوا باش نصوروا الدويره ان شاء الله. كما قلت لكم المساحة 100 متر في البقعة. بالنسبة للدار مبنية R+2، يعني عندك محلات تجارية وعندك الطابق الاول وعندك الطابق الثاني. حنا ان شاء الله غادي نصور لكم الطابق الاول، وبالنسبة للطابق الثاني تقريبا راه نفس الصاله وكاين قرب كبير في ال finition. بالنسبة للطابق الاول الدار كاملة على شوكه بعدا، الشميشه كاينه في الدار كاملة، الاصلاح جد جد ممتاز. المدخل الرئيسي هو هذا. هنا غادي نلقاو douche toilette الكبار اللي كيجيو باصلاح اللي جد جد ممتاز. هنا غادي نلقاو الغرفة الاولى اللي كتجيب بلاكار كبير. كيف ما قلت لكم الفصاله ديال الطابق الاول مع الطابق الثاني تقريبا راهم بحال بحال. هنا كنلقاو صالون كبير مفتوح على صالون اخر، وهنا كنلقاو غرفة اخرى اللي كتجي بالبالكون. بالنسبة للثمن ديالها 180 مليون سنتيم. عندك المحلات التجارية، دار شوكه، البقعة 100 متر. Voilà الاخوان، تجزئه الربيع مدينة برشيد. Voilà الاخوان، كان معكم كريم بالعبدي. الرقم ديالي هو 07 07 47 73 01. اللي مهتم يتصل بيا. تهلاو في روسكم.